في بلادي ظلموني الأغنية. لا صحيح 100%. بون كي تشوف معناتها الأسماء اللي تعديت بهم حسب رأيي من كبار الأسماء العربية ما لقيتش معناتها ما لقيتش الترويج الإعلامي اللي كان يمكن لازم يكون. بون هذا يمكن عندي بارد فيها في الغلطة متاعها. كي تسمع مثال اليوم طارق جراح في لبنان، العباد الكل تعرف شكون طارق جراح ومعناتها جراند ستار غادي. بون في الأردن مع الفيصلي الشغل والباركور اللي عملته معاهم زاد للتوا الحمد لله يا ربي العباد الكل تستعرف بيه، وبناء جيل جديد في الفيصلي اللي توا باش يبنيو عليه لمدة معناتها سنين وسنين. ثم شوية منه، ثم شوية من التسرع، ثم اون موفيس جيرونس نتاع كارير، اما ثم زاد ظروف حكمت فيا. بالنسبة يمكن اللي ما يعرفوش طارق جراح، تعديت بحمل النلف مع معين وخدمنا on a vécu une très bonne saison, classé 7e بأصغر جمعية ودمي فيناليست. زحنا الترجي الرياضي التونسي في الكار دو فينال ومشينا للجابس، تعرضنا للمظلمة هذاك كل تعدى. من بعد ما غادي جات محطة سلام زغارته اللي توجت فيها بأفضل مدرب نهائي كأس ثاني في الترتيب العام، بعد ما كان الفريق يلعب على تفادي النزول العام اللي قبله 10 من 12. نومبر ريكور نتاع بوان معناتها في لبنان. رجعت كان في عقوبة نعرفوا من بعد تصريح بسنتين. رجعت من بوابة النجمة والكأس العربية، ومن بعدها معناتها تألق من بعد تألق معناتها استضافة من رئيس الحكومة رئيس البرلمان. يعني كان في أكوي معناتها عمره ما صار في لبنان، وهو اللي صار في البطولة العربية في التصفيات في السعودية. عمره ما صار أنه فريق لبناني يزيح كبار من السعودية وكبار من تونس، النادي الأفريقي والفيصلي السعودي اللي هما من معناتها وقتها دو فيناليست، واحد هاز كوب وواحد فيناليست كوب. بعد ولات قضية رأي عام. من وقتها كان ثم موفي كونتاكت اون فادير ولا ما نعرفش كيف نسميوه مع الرئيس أسعد سقال، اللي كان وقتها احنا روحنا من السعودية وبديت نحضر في ليكيب باش نمشيو نلعبوا بها في مصر. فما معناتها الرئيس يطلبك مرة 3 نتاع الصباح يقول لك ما لازمكش تقعد، راهو شادين فيك الاعضاء نتاع الواحد والجمهور، ما انا راهو صعيب باش تقعد خاطر الاتحاد. معناتها حاجات ما عليناش فيهم. خدمت وقتها كانوا عندي ياسر عروض رفضتهم خاطر امنت بالفريق الموجود، امنت بالمجموعه، امنت بالبروجي. نعرفوا انه النجمه فريق كبير عربي، ونعرفوا معناتها عامتها عنده كوبا راب ترشحنا لها باش نلعبوا ضد الاهلي. معناتها سي اون بون فيترين. مشينا عملنا نيول في الاهلي وفي مصر. وعندنا كوب دازي، وبالمجموعه اللي كانت موجوده كنت متاكد ولا بالشغل والاضافه اللي كنت نجم نعطيها والانسجام مع اللاعبين انه كنا نجم نجيبوا كاس اسيا عملناو. حاجه مش شويه بور كارير ولا بور بالماريس. مالوريزمون من بعد صار تصويت وما صارتش تصويت، كل واحد ثم بليزيور فيرسيون دخلت فيها ياسر تجاذبات حتى سياسيه، ومالوريزمون باش في الاخر ما عطاونيش معناتها القرار انه وقت عديت عام وشويه من العقوبه
ما سمحوليش اني ندرب. انا في مش مع الاداره اتونسيون، مع الشخص الوحيد هو رئيس النادي. معناتها في كل مره كان يعمل في ديزيستوار بور ريان. معناتها هاو مره نقلت من الاوتيل 3 4 مرات، هاو مره طردت من الاوتيل، هاو مره كهرباء ما تخدمش، هاو مره توقفت بالكهرباء والعباد تصور يقول لك انت عملتها بالعاني، هذوك الكهرباء ماهيش خالصه، الفينيات كيف ما نقولوا ولا الاسيورونس. معناتها ثم حاجات استفزازيه باش ما نكملش نخدم. وداير وهو عبر هذا ثم عباد نهار اللي صححت انا خرجت وهو قال لهم جبتوه غصبا عني، معناتها مالغري موا والجمهور واحد نخرجوا كلمه ما تقالش، نخرجوا كل كلب من فريق النجمه والجمهور راح يكره من يعني. سي با بور ريان راهو ثم جوار من ترينيداد رفع قضيه بالنجمه خاطر معناتها شدوا عليه سلاح باش صحح في التنازل على الفلوس، واليوم القضيه في الفيفا العباد الكل تعرفها في لبنان. سي با بور ريان اي لاعب ولا اي مدرب يجي للنجمه، نجم كبير والعباد الكل تشهد له، المايسترو موسى حجاج خرج قضيه ملفقه مش ملفقه، مش انا اللي باش نحكم، اما تلاعب وما تلاعب ياسر. معناتها ثم كل مره من اللي جا الاستاذ اسعد سقال يعطيني مره بركه خرجوا من العبايه بالحسنى ولا جاوا من العبايه بالحسنى. مراد الهذلي تسريبات واضحه من اول ما جاء كان يكنتر فيه، قال ذا جايبوا زعما طارق جراي زعما في اول ماتش اميكال ماركه 3 بونتوات. مراد تسربوا له ناس من اللي معاه، وهذه معروفه في لبنان. الاستاذ السقال ديما عنده تسريبات خاطئه، معناتها عنده مشكله في الكوميونيكاسيون تاعو. بون حتى توا كي خرجوا مراد وإيزاكا مش بالحسنى، معناتها ونشوفوا توا قاعده معناتها حمله كبيره على مراد وحمله كبيره على الحمد لله. Tu fais pas partie de la commission technique de la fédération française par hasard. وما تنجمش تراني في جمعيات كبار ويعطيوك ثقة، خاصة أنك صغير وتونسي. ما نحبش نقولها، وتونسي في واحد ساشون كو بون يقولوا فرانكو تونيزيان، اما ديما ثما سيغريغاسيون مانيش باش نحكيو عليها هذيك. تشوف حمام نلف كملت السيزون تاعي وما صار حتى مشكل، بالعكس. الهيئه قبل ما تخرج كانت ناويه تتعاود معايا وانا كنت ناوي نعاود مع حمام نلف. جا سي فاضل بن حمزه كان عنده راي اخر واختار سانشيز وقتها المدرب نتاع الفئات في الترجي الرياضي التونسي، وانا مشيت على راحي لصغارته كملت سيزون. وبالرغم انه العباد الكل تعرف انه معناتها بفعل فعل تعاقبت عامين وكملت سيزون تاعي. قعدوا لي 4 ماتش، قلت لازمني نجيب دوزيام بلاس، كنا نلعبوا بور افوار لا دوزيام بلاس. تعاقبت من بعد ماتش اللي كان ديسيزيف على الشامبيونا، كان ربحناه وقتها احنا نهزوا الشامبيونا. دونك كملت باش كملنا الحمد لله ثانيين في اخر ماتش، حتى لعبنا ضد النجمه تعادلنا وكان ماتش معناتها بور لا دوزيام بلاس. وخذينا احنا دوزيام بلاس. من بعد الفيصلي انا تعاقدت مع الشيخ الله يرحمه، الشيخ العدوان الله يرحمه ويجعل مثواه الجنه. تفكيرنا كان معناتها اون باراليل، تفكيرنا كان نفسه، تفكيرنا كان انه يعطيني صلاحيه. جابني سامر الحوراني. مالوروزمون في الباركور نتاعنا جات وفاه الشيخ، جا ابن الشيخ اللي نحترمه بكر العدوان، اما عنده اراء مش نفس الاراء نتاعي ومش نفس التوجهات نتاعي. ثم منها باش الواحد ما يكذبش، اما الاكثر اللي تقول عملتهم انت انا قبل كل شيء
لازم تعرف انه كي تختار جرير، مانيش عندي 15 سنه غايب على تونس وغايب على البلدان العربيه، يعني تفكيري فرنساوي، مانيش نجي نخدم بروفيسيونيل. الحمد لله فين ما مشيت العباد الكل تشهد بخدمتي، تشهد. اما معناتها لازمني نتأقلم أكثر في الأجواء والإدارات العربية اللي تحب تتدخل في كل كبيرة وصغيرة. نرجع نقول أنا واحد من الناس جو مور افيك مي برانسيب، خاطر نرجع كي نشوف أنا مثال نرجع صارت المشاكل على هشام السيفي في الفيصلي، لازم يجي وحطيت أنا الديميسيون تاعي أون كونتر بارتي إذا هشام يقعد ولا ما يقعدش. الحمد لله من بعد شفنا صارت على الفيصلي اذا نحكيو، صار حبوا يدخلوا على لاعب في المنتخب وعنده اكثر من 100 ماتش. انا اخترت دوبليت ونحكيو واحد اليوم الفوتبول بريسك علم، معناتها نحكيو A بلس بي تيجال سي، قدام ماتش تلعبوه الدوبليت هذايا وقدام ماتش الدوبليت هذايا وقدام ماتش هذايا، قدام من جول خذيته، قدام من غلطه، قدام من ايرور، قدام من ايرور دو ماركاج، قدام ستاتيستيك. اليوم العباد الكل تخدم، معناتها اللي يحب ينجح يخدم بطريقه علميه. ونرجع نقول راهو سي با بور ريان كملت الاول في اليو اف ا و سي با بور ريان، معناتها لازم تكون ريغورور على الاخر. فيصلي كي مشيت جاوني المرة الأولى كان موجود نبيل الكوكي، جا سامر الحراني اللبناني قال لي باش ناخذك انت ونبيل مش ماشي. قلت له انا ما تحكيش معايا طونك نبيل موجود، معناتها بور ريسبكتي لي شوز. نهار لي انتوما كإدارة تقرروا انه تنحيو، انت تعرف وين موجود، انا في لبنان، تنجم تجي تقول لي مثال نحى نبيل تطلبني نطلع معاك من غدوة ما عنديش مشكل. معناتها انا جافي ان انجاجمون مع البي اس جي، وكان واضح قبل ما نونجاجي روحي مع البي اس جي قلت لهم اي فريق يجي في الكونترا موجود، اي فريق يجي معناتها قصه محترمه ونمشي نخلي البي اس جي. هذه المفاهمه ومشيت الحكايه هكا. جا من بعد تنحى قرار من إدارة أنهم يتفارقوا مع نبيل، ما نعرفش شنو كيفاه وعلاش، ما نحبش ندخل في التفاصيل. جيت أنا خدمت نهار اللي باش نصحوا مع الشيخ. لونجاجمون كان مع إنسان عنده أكثر من 70 سنة في الفوتبول، خدم وزير، خدم معناتها الفيصلي اليوم راهو ثاني أكثر فريق هز بطولات في العالم العربي من بعد الأهلي. كي نحكيو نرجعو نحكيو على ستاتيستيك. من بعد كان ثم انجاجمون بيني وبين الشيخ، عملنا ان افونون بين لالي والروتور، خاطر كان ثم كيف ما نقولوا تشالنج بيني وبين الفريق، اذا نرجع به لاقل من 5 نقاط ولا 5 نقاط او اقل ما بين الذهاب والاياب، ساشون كو باش نلعبوا ضد الجزائر اللي ما خسرت حتى ماتش وربحناها الحمد لله في اخر ماتش في الالي، انه ولات الديفيرونس 4 بوان ما بين الالي والروتور. وقتها الحمد لله معناتها تبدل الكونترا، مالوريزمون ما حميتش روحي وقتها في الكونترا في لافونون. بالنسبه للسيفي، السيفي قعدنا في بيرو الرئيس، وكان اون دي بريوريتي دوب ما خرج من الفيصلي ما كانش عنده النية انه يعاود مع الفيصلي. نعرفوا واش صار من بعد مع الفيصلي وشنو المشاكل اللي صارت وكل شيء. ما كانش عنده النية، قال لي راهو كوتش انا نحب نخدم معاك، انا لقيت راحتي معاك ورجعتني انت للتوب ونحب نخدم معاك. قلت له اوكي، تفاهمنا، طلبناه مع الإدارة كاملة مجتمع، طلبناه تفاهمنا على كل شيء، ما يروعنا إلا هشام السيفي يوصل له عقد مش العقد اللي تفاهم فيه هو والرئيس. بعد جزئيات هذه مانيش انا ومسؤول عنها، مانيش انا اللي نكتب في لي كونترا، مانيش انا. وهذا معناتها بالفيديو هشام السيفي بعث فيديو ووضحها وتعديت على الإعلام اللبناني ما عداوها كوتي.
بالنسبه لصابر خليفه اللي صار بالضبط، كملنا ماتش اميكال مروحين، طلبني مازن اللي هو مدير الرياضه في الفريق، قال لي راهو تفاهمنا احنا وصابر خليفه وسي وباش نبعثوا له عقد. قلت له طون ميو، مازال ما جبناش ايزاكا، الرئيس ما كانش بور انه يجيب ايزاكا خاطر سال عليه، وشفنا المرض هذا اللي حكى في المره اللي فاتت في الانترفيو انه يسال عنده عباده في تونس يسالهم ما نصحوش بيزاكا. انا قلت له انا كمدرب نحب بيزاكا، انا عندي خيارات، انه عندي ايزاكا هو رقم واحد. كي تجيب لي كاليبر كي صابر نقول لك اوكي صابر بيان سور، ساشون كو معناتها نعرفوا دو فيو خاطر صاحب معين، وقدم مره وقتها احنا نترينيو في رادس وهما يترينيو في رادس، كنا معناتها نشوفوا بعض. صابر خليفه طلبته في الليل، الرئيس قال لي انت ابعث له خاطر ما بعثولوش لا بيي لا حتى شيء. صابر غير رايه ولا ما غيرش رايه، وهو التواصل وهذا موجود انا وياه باللي فويس بكل شيء. قال لي راهو ما كانتش ثم العقد ما كانش فيه 150,000 دولار، ما تفاهمناش على 150,000 دولار، ومن بعد تغير كل شيء. صابر كان باش يجي اللوندومان، انا كنت ماشي نجيبه من المطار، انا كنت لازم نمشي نستقبله انا وبايج قبيسي مدير الكره في من بعد قال عطاه المونطون اللي هو حاجته بيه. جات حكايه ليتوال، جات حكايه الكلوب، نعرفوا صابر متعلق ياسر بالنادي الافريقي وهو ينجم يحكي. اليوم مالوريزمون ما نجموش اون بو با كومباري لانكومبارابل. اليوم ثم الترجي الرياضي التونسي اللي عنده اداره، عنده تقاليد، عنده حاجات واضحه جدا، وعنده معناتها ديما نقولوا ان غراند انترينور est né suite à un grand président. Le président نتاع معين نعرفوا صارت دي بيرتورباسيون في كارير معين في الترجي الرياضي التونسي، اما ديما لقى ادارته راه على برئاسه السيد حمدي مدب كان لو سوتيان ديما وراه. شفنا انه نحبوا ولا نكرهوا اليوم معين، سي با ايفيدون باش تجيب 2 شامبيونز ليغ كونسيكوتيف، سي با ايفيدون انك تبدل لوساتور ولا 9 ولا 10 ملاعبيه تيتولير وتجيب ايكيب جديده وتقعد بنفس الريتم بنفس النمط. هذا تحسب ليه ولا الستاف نتاعو، نعرف انه معناتها يخدم ديما بالستاف، والخدمه اللي قاعدين يقوموا بها ستاف مع كبيره ياسر. هذايا باك. ومن بعد نجمو نجيو نطرقوا مثال الأسعد اليوم بالرغم من الخدمة الكبيرة ياسر كيفاش شدد الجروب نتاعو بالصعوبات الموجودة المالية والصعوبات اوتر، عامل دي ريزولتا معناتها يحسبولو، معناتها يحسب تنجم تقول كان حاجة كبيرة. مالوزمون شفنا ريسامون وقت تدخل، وهذا ايش صار معايا انا وهزيت التليفون حكيت مع الاسعد قلت له رد بالك تدخل في هذا ايش صار معايا في الفيصلي. الريزولتا ماشي ان باركور سان فوت، تجي حكايه الانتدابات يوليو لعبات كل تحب تنتدب ولعبات كل تحب تعمل. انا حسب رايي اللي عملوا الاسعد حاجه باهيه ياسر، معناتها يتيان بون سون ديسكور دو ديبو، يتيان بون للوجيك والفيلوزوفي نتاعو. المشكل مازلنا ما عندناش كونفيونس 100% في الجون. انا مثال نحكي لك، قعدنا مع السي اس اس على اساس كنت باش نشد سي اس اس، قعدت مع الرئيس وكان معناتها كونفانكو 100%. من بعد يمكن نخافوا اليوم مثلا كي نشوفوا تاتاوين قعدوا معايا قبل ما يقعدوا
مع سي خالد بن يحيى والامور كانت ماشيه للامضاء. من بعد قالوا انه صغير، مازلنا نخافوا من السن.